مر علي شهر كامل من غير لا أطلع لا رحلات ولا شيء، والسبب كان سيارتي تعطلت للأسف شديد. أنا قبل كده هو يجي سلام ولا ما يجي سلام أنا تصرفت. هذا هو الجراج، متخصص في سوالف 4x4. السلام عليكم. شفتوني الفترة الماضية يمكن تأخرت أسبوعين وما نزلت أي شيء على اليوتيوب. قبل أسبوعين وديت السيارة لجراج، ولكن للأسف الجراج خلاها السيارة عنده مدة أسبوع يشخص إيش المشكلة، وفي الأخير رد علي وطلب مني أشتري قطعة بقيمة 2500 ريال عماني. الحين رايح إن شاء الله أقابل أحمد. اقترح علي أحمد جراج متخصص في سيارات الفور باي فور، وقال لي إنه ممكن يشوف لك حل للمشكلة هذه. بس لحظة، من هو أحمد؟ أحمد يصير ولد عمتي، وعنده محل تلميع السيارات والصبغ والسمكرة، وعنده معرفة في أمور سيارات الدفع الرباعي، وهو راح يوديني للجراج اللي هو اقترح علي، وقال لي إن شاء الله أموري راح تكون طيبة مع هذا الجراج. فخلنا نروح ونشوف كيف راح تتم معالجة المشكلة هذه. فيلا بينا. مشكلة السيارة إن في شيء يسموه تيوب. هذا التيوب يركب على الدفريشن مال السيارة، فجاته ضربة. كنت رايح يعني مكان وعر شوي، صخور وكذا، فجاته ضربة من تحت، بس الضربة مش قوية، ضربة عادية وبسيطة يعني. فالجراج اللي كنت رايح عنده المرة الماضية طلب مني اني انا اشتري ديفريشن كامل. ديفريشن قيمته 2500 ريال ما يقارب. يا رجل مني منك، شوف لنا طريقة معقولة ما يتصلح. قال لي لا ما يتصلح. سألت وواصلت مع كذا شخص وردوا علي لا يتصلح، يعني ما يحتاج تغير الديفريشن، لأن المسننات وكل شيء في الديفريشن أمورها طيبة، ما في شيء متكسر، اللهم فقط التيوب فقط. الشيء اللي بصراحة يعني أزعجني إني أنا كنت مركب على السيارة تواير جديدة، تخيلوا ما كملت التواير معاي 8 شهور على بعضها، فاضطريت أغير تايرين خلفيات لأنهم كانوا متآكلات من الداخل. فخذيت تواير جديدة ب120 ريال، غير سالفة اني انا لما وديتها الجراج اللي قبل اسبوعين، خذ السيارة وخلاها عنده اسبوع، خذ علي 40 ريال، يعني توتل 160 ريال خسرتهم. ادعوا ان شاء الله بس تنحل المشكلة هذه يا رب، لأن فعلا ما أعرف لا أطلع رحلات، أعرف أروح أخيم. ولو استمرت السيارة لا سمح الله يعني بهذا العطل لمدة طويلة، معناته أيضا مدة طويلة ما راح تشوفوني على اليوتيوب. أرجوك ثم أرجوك ما تخليني أزعل منك. ما في شيء إيش بقدم لكم يعني. مثل ما عارفين المحتوى عندي هو رحلات وطلعات وتخييم بالكامبر حاليا، لكن مستقبلا بيكون بأشياء ثانية إن شاء الله. على العموم هذا تمهيد لأشياء كثيرة بعدين بتصير، بس ادعوا يا رب ان الامور تتيسر وتتسهل وتنحل المشكله هذه، مشكله السياره، وكل خير ان شاء الله. طبعا جيت حاليا محل احمد، تنظيف وتلميع واكسسوارات السيارات. اهلا وسهلا، كيف الحال؟ كيف الصحة؟ الحمد لله ما شاء الله تبارك الرحمن. طبعا ما شاء الله ابو رهف عنده يقدم خدمات تنظيف وتلميع السيارات، وايضا ايش؟ تركيب العازل الحراري. نعم، وتصليح سيارات. كذا شفت سمركه ما حتى سمكره. السمكره موجود. جماعة الخير، وايش رايكم اسوي له تصوير بي رول؟ ايش رايك بي رول؟ يبي له بي رول؟ يبي له بي رول. البي رول هو تصوير سينمائي يستخدم أحيانا في الأمور التسويقية، ويكون فيديو قصير ضمن الفيديو الأساسي، وهذه كانت أول تجربة لي. تصليح وبيع قطع الغيار. هذا تاير، شوف ما في aligned with the front tires. هذا شوف تيوب، انا في ودي اول جراج هو خبر تيوب مشكله بس. لازم اول يجي هو يجي نفر. انزين انا خبر يجي سيدا بعدين يبطل. وقفت السياره هني في هذا المكان مثل ما شايفين، وبخليها لحد بكره
مثل ما قال لي بيشوف مع المخرطة مثل شو يسموه، وبيشيكوا ان شاء الله يكون في حل للسيارة. انه حقيقة معاناة، ما عارف لا اطلع لا رحلات ولا شيء، مع ان المشكلة ما انها كبيرة تعتبر، فقط التيوب هو هذاك اللي شرحته. هذا هو الجراج، متخصص في سوالف 4x4. وينك؟ هذا مفتاحه. شوف بكره هو يجي صبح دخلناها في الجراج هذا وننتظر بكره ان شاء الله يعطينا النتيجه الصباح. طبعا ما عليكم شايل الشنطه هذه شنطه المعدات وشنطه الذكريات مو من اللابتوب، يعني هذا الشغل تشوفوه على اليوتيوب الحين على هذا بيبدا. والحين وين نروح؟ وديك البيت. افا فان شاء الله باذن الله. ايش تتوقع احمد؟ يعني تحس ان المشكله كبيره؟ لا بسيطة. يلا. هو الخوف الحين في القياس. قياس التيوب نفسه يعني. ان شاء الله ينحل. طبعا هذا محل ابو رهف. ابو رهف فيه تخفيض؟ اي حد من صوبي؟ حاضرين. شوفوا حفظوا شكله. حاضرين. طبعا الحلو في محل ابو رهف ما بس تنظيف تلميع السيارات، ايضا يسوي لك حمايه النانو والسيراميك، اضف الى ذلك تركيب العازل الحراري. اللي حاب يتواصل مع ابو رهف هذه هي ارقامهم وحسابهم على الانستغرام. وهذا طبعا الجزء الخاص باصلاح وسمكره ودهان المركبات. تعالوا وجربوا وان شاء الله ما تندموا. اليوم طبعا هو اليوم متى؟ الأحد، اثنين، ثلاثاء، أربعاء، اليوم الأربعاء، يعني اليوم الرابع. يوم ما وديت السيارة الجراج، المفترض أن السيارة تكون جاهزة. حاليا أستخدم كاميرا الآيفون. الكاميرات اللي عندي كلها فاضية، بطارياتها فاضية، نستخدم كاميرا التليفون. وخلونا الحين نروح نشوف السيارة. ما شاء الله الجو مغيم وجميل، لكن درجة الحرارة 35. هذا وصلت، ومن واضح أن السيارة بعدها يشتغلوا عليها. خلينا نشوف، أنا توقعت تكون جاهزة. نطلع مصارينها، شو مسوين فيها هذه السيارة؟ بعدها تاخذ يمكن اليوم نحن الأربعاء، الأحد القادم. طلع فيها البيرنج يحتاج تغيير. طلعت مشكلة ثانية ان البيرنج يحتاج تغيير، يعني الحين صارت بدل مشكلة واحدة مشكلتين. لازم اوفر البيرنج المشكلة البيرنج لما شفته ما انه يعني ما ادري كيف. بصور البيرنج واوريكم اياه. شوف هذا هو البيرنج مثل ما شايفين، شوية سكراتش اللي اشوف هنا، شموخ يعني، بس ما اعرف، اهل الخبرة يفيدونا. هل يحتاج فعلا تغيير هذا؟ اليوم هو اليوم التاسع، اليوم الاثنين، يعني هو اليوم التاسع. احب اروح اشوف السيارة. طبعا المضحك في الموضوع مش السيارة، المضحك في الموضوع اني انا صار لي اصور الفلوج هذا 9 ايام، يعني حتى تيتانيك ما سووها 9 ايام اصور الفلوج. هذا المفترض الفلوج هذا ينزل في السينما، ما ينزل في يوتيوب. طيب خلني اعطيكم الفيدباك. كلمني راعي الجراج وقال لي السيارة جاهزة وكل شيء، ولكن في شيء، روح اشتري آيل ديفريشن. طبعا الحين بروح محل اسمه بن علي صديق اعتقد، او بن علي صادق، شيء كذي. المهم انا حطيتها على جوجل، وراح اتبع جوجل واوصل للمحل هذا، وراح اشتري الآيل. طلب مني طبعا هو 5 لتر، فان شاء الله نتوكل ونشوف. علي صديق بن علي صديق. المفترض ان السيارة خلاص الحين المفروض اني اليوم استلمها، امورها يعني مفترض انها 100 امورها تكون كذي، خلاص ننتهي من مشكلة السيارة باذن الله. وهذا هو بن علي صديق،
هذا هو المحل. هذا الحبيب يرجع شكله فوقنا. اوكي، ندخل داخل المحل ونشوف الايل ان شاء الله. طيب اشتريت الديفريشن ايل، هو هذا. شوفوا حبايبي الفاتورة كم؟ وينه؟ 52 ريال و500 بيسة. يا سلام. هذه تقريبا السيارة شبه جاهزة تقريبا ركبوا الأغراض، بس شكلها ما بتخلص اليوم. هذه شكلنا بننتظر لحد بكرة بعدنا أعتقد كذي. هذا هو الديفريشن. السلام عليكم. هذا راشن. هذا هو خبر 4، إذا ما كفاية خبر، وهو كلام 4 كفاية. هو خبر زين. متى خلاص السيارة إن شاء الله؟ بس هذا يركب خلاص. ها؟ يعني بكرة؟ بكرة صبح شوف. صبح الساعة 8 9 خلاص تقريبا بكرة إن شاء الله السيارة بتكون جاهزة بإذن الله. فأتوقع خلاص هي تقريبا شبه جاهزة يعني. بنشوف موضوعها بكرة إن شاء الله. بجي وبستلمها. في شيء ثاني خلني بعد أوريكم إياه، لأن في مشكلة ثانية. نحن المشكلة الأولى انتهينا منها، بس باقي بعدها المشكلة الثانية. طيب يا جماعة الخير، مثل ما عارفين أغلبكم إن صادفت مشكلة بالكامبر هذا، إن الطبقة اللي هي الووتر بروف راحت. وطبعا ما بس هي راحت الطبقة هذه اللي هي الووتر بروف، أيضا طار معاها لوح الطاقة الشمسية. طبعا لوح الطاقة الشمسية اللي كان موجود كان فلكسبل مرن. فخلنا أوريكم الخطة القادمة. هذا مثل ما شايفين، طبعا هذه الطبقة اللي مركبة الحين هذه يعني جديدة، أو أقصد إنه التعديل اللي عملته بعد ما راحت الطبقة الأصلية. شوفوا هذه هي الطبقة الأصلية. طبعا هذه تعتبر طبقة جلدية، وهذه أيضا جلدية، بس هذه ركبتها بعد ما طارت الأصلية. عموما كان هني لوح الطاقة الشمسية طار. فالحين الخطة القادمة بعد ما خلصوا لله الحمد من موضوع السيارة، دور الكامبر راح أشيل هذا كامل. طبعا راح ينشال المكيف، كل هالأشياء اللي هي تشوفوها راح تنشال. وأيضا بالنسبة للطبقة القديمة راح تنشال، وأفرش طبقة جديدة all the way يكون تعطي حماية للكرفان. طبعا المشكلة ما تعتبر مشكلة كبيرة، ولكن إهمالها راح يكون مردوده كارثي، لأنه بيكون الخشب هني في خشب طبعا بيكون معرض للماء للشمس يعني عوامل كثيرة، فبالتالي إذا تلف خلاص راح عليه السقف. فعشان كذي إن شاء الله بإذن الله المرحلة القادمة راح تكون مرحلة تعديل الكامبر إن شاء الله. وإلى هنا نأتي إلى نهاية هذا الفلوج، ولكن قبل عن أنهي الفلوج إن شاء الله نعطيكم نبذة فقط سريعة كذا عن الفلوج القادم. راح يكون عن مرحلة تصليح الكامبر هذا، وطبعا راح يكون تصليح الكامبر في أحد الجراجات اللي موجودة عندنا في عمان، والمتخصصين في صيانة الكرفانات. فخلكم متابعين وخلكم جاهزين للفلوج القادم، وحياكم الله.